مرحبا يا جماعة، كيف حالكم؟ حبيت أصور هذا الفيديو على السريع لأنه صار معي شغلة كنت بستنى تصير معي يعني. للناس اللي ما بتعرف هذا شو، هذا منشار الطاولة أو التيبل سو، نوعه سو ستوب. ما بعرف إذا مبينة معاكم سو ستوب. الفكرة الرئيسية إنه هذا المنشار الطاولة هو واحد من أخطر الماكينات اللي ممكن إنه الواحد يستخدمها بالنجارة أو بأي نوع من أنواع الحرف يعني. لأنه الشفرة تبعته أو البليد بتلف لعندك وانت بتقص أو لعندك وانت بتقص، فممكن بأي لحظة إنه هاي الشفرة يسهل واحد يلمسها بإيده. إذا لمسها بإيده وهو بقص ممكن إنه لا سمح الله يعني بقص إصبعه، أو ممكن حتى يقص أكثر من إصبع. فهذا المنشار الطاولة اللي اسمه سو ستوب فيه هون، ما بعرف إذا راح يبين، هلا بقرب لكم. فيه بريك. هذا البريك إذا لمست الشفرة كهرباء توصل من جسمك للشفرة، بيشتغل هذا البريك وبرفع لفوق بملي سكندز، يعني بجزء أجزاء من الثانية، بمسك الشفرة وبنزلها لتحت. أنا ما لمست الشفرة اليوم لأنه أنا لساتني جديد، وأصلا أنا خايف إني أقرب على الشفرة. ولكن اللي صار إنه هذا اللي اسمه مايتر فنس، اللي هو بتحط الخشبة عليه، وبتقص بأكثر من زاوية. الزاوية اللي انت بتنقي الزاوية من هون، طبعا راح نحكي عنه ان شاء الله. اللي صار انه هذا الفنس انا حطيته على زاوية 45، يعني وصلت الكهرباء مع اللف، كأنه وصلت الكهرباء من ايدي، انا كنت ايدي هون، فوصلت الكهرباء من الألمنيوم للبليد، ومن البليد للبريك، ومسكت البريك ونزلت الشفرة. أول شيء كتير مبسوط إنه صار هذا الشيء مش على إيدي يعني، وكتير مبسوط إنه اشتغل. جربته يعني واشتغل ونزلت البليد عشان أتأكد إنه 100% ميكانيزم تبعه شغال يعني. فهلأ حبيت بس أفرجيكم كيف شبك البريك. هلأ بعملكم زوم عليه عشان تشوفوا كيف بيشتغل. هذا هو البريك وهاي هي الشفرة. فأنا كنت مبلش بعملية إني أفكه مشان أصلحه في هاي القطعة. هاي القطعة بتكون بالبريك. الموضوع كتير سهل، ترفع الشفرة لفوق، بعدين بتفك هاي القطعة من البريك، وبعدين بتفك النوت تبعت الأربر تبعت الشفرة، وتبلش طلعه. شايفين كيف شكل البريك؟ هذا هو البريك. للأسف الشديد الشفرة بتخرب، لازم تغير الشفرة، ولازم تغير هذا اللي هو البريك. في عندي هذا اللي جبت واحد زيادة، إذا لا سمح الله صار هذا اللي صار اليوم، بيكون في عندي واحد زيادة. هذا هو البريك، بدي أحاول أرجع أحطه محله. طبعا زي ما أنتم شايفين فيه هذا الشيء لازم يفوت، البنز هدول لازم يفوتوا، المسامير لازم يفوتوا بمحل لهم مشان يكون شغال 100%. وهيك بكون غيرت البريك. بعد ما رجعنا البريك بنرجع الشفرة. وهذا الحلو بالسو ستوب، غير انه الواحد بيكون يعني متأكد انه ما راح يصير معه شيء، واذا صار معه شيء لا سمح الله ولمس البليد، يعني جرح كتير بسيط اللي بصير معه. بتقدروا تحضروا فيديوهات كتير على اليوتيوب، بس اكتبوا سو ستوب وبتشوفوا فيديوهات كتير، ناس بتجرب تحط اصبعها وناس بتجرب تحط هوت دوغ مشان يشوفوا اذا فعال او مش فعال. طبعا فعال جدا، والجرح بيكون كتير صغير. فغير عن خاصية الأمان العظيمة اللي مهمة جدا اللي موجودة في المنشار هذا السو ستوب، كمان برضو السرعة، لأنه الواحد بكمل حياته، بغير البريك وبغير الشفرة وبكمل حياته طبيعي، ولا زي كأنه صار إشي.
الخطوة الأخيرة قبل ما نشغل المنشار هي إنه لازم نتأكد إنه البريك بعيد عن الشفرة بس مش كتير. ففي بيجي مع المنشار نفسه بيجي معاه هاي القطعة الصفراء، بنشوف لازم لما أمشيها بين البليد وبين البريك إنه البليد ما تتحرك. هلأ البليد عم تتحرك فهو كتير قريب. فهذا الأصفر إذا برخيه ببعد البليد عن البريك، فنحن هلأ بدنا نرخيه شوي مشان يبعد البليد عن البريك. نرجع نتأكد. ممتاز. وهلأ هيك بنكون جاهزين إنه نجرب نشغل المنشار. في كتير ناس سألتني إنه أنت كيف بتأمن يكون شغال هذا البريك؟ فالجواب على هذا السؤال هو إنه هذا المنشار بيشتغل على مرحلتين. أول مرحلة بنشغل المنشار من هون، بضوي المنشار أحمر عبين ما يتأكد إنه الكهرباء واصلة للبريك وإنه البريك شغال. لما يتأكد إنه البريك شغال بطفي اللون الأحمر وبضل الضوء الأخضر شغال. وهلأ أنا بقدر أشغل المنشار من هاي الحمراء. هاي كمان برضو المفتاح الأحمر هذا كبير عاملينه كتير مشان تقدر برجلك مرات تكبسه إذا صار معك شيء طارئ، أو حتى مشان تطفي المنشار بأسرع وقت ممكن. فهلأ نحن بدنا نجرب نشغل المنشار، وهلأ أنا متأكد 100% إنه البريك شغال. فخلينا نشوف إذا المنشار رح يشتغل وكيف وضعه. زي ما انتم شايفين المنشار شغال وتمام اموره. الموضوع كتير سريع، بس المهم انه يكون الواحد دائما في عنده سبير للبريك وسبير للشفرة. شكرا كتير للمتابعة، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وان شاء الله رح نعمل فيديوهات بالمستقبل اكثر عن كيف بيشتغل المنشار الطاولة وعن كل الآلات زي ما نحن حكينا. فاعملوا سبسكرايب واشتركوا بالقناة، وان شاء الله بنشوفكم فيديوهات قادمة. الحمد لله على السلامة.